اللهم في صباح يوم الأربعاء يا رب، اللهم افتح لنا أبواب الخير في كل الأمور، واجعل حياتنا نورا على نور، واملأ صباحنا فرحا وسرور، اللهم آمين. يا صباح الخير وصباح العافية على عيون متابعاتي العزيزات الغاليات. وانتن تشوفون هذا الفيديو، صلوات على محمد وآل محمد. شلونكن حبايبي؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله الكل بخير والصحة وراحة بال يا رب ورزق. وهذا الفيديو اليوم نزلته الأربعاء الصبح، كنت بالحديقة مالتي، اخذت اشياء من عندها، وهسه جاية اخبز. عاجنة بالليل طبعا واختمر، ورا ما خبزت وكملت نظفت الاستقبال. هذا الديوان طلعته لبرا للصالة وراح اكنسها اجلكم الله وامسح وارجعه. وش اخباركم؟ اموركم ان شاء الله طيبين يا رب، الكل بخير. اي والله، لا تنسوني باللايك والاشتراك بالقناة. هسه كملت مقتطفات يعني، لان الفيديو يصير كلش طويل. وهاي المراية راح امسحها هسه وياكم. هاي خليت بخور ورا ما نظفت وكنست وكملت. شو اخباركم؟ والله فيديو ان شاء الله مقتطفات يعجبكم. هيجي قلت انا ما حبيته يصير طويل وممل، ان شاء الله خفيفة تظل عليكم. وشكر خاص من التعليقات الإيجابية، الله يخليكن يا ربي إلي وأخواتي وعزيزات عندي. هاي اليوم راح أسوي تبسي مال باذنجان أو مقلوبة مال خضروات، شنو تردون تسمونه. عندي هاي الباذنجان قليته والبوتيته، وهذا فلفل بارد وبصل راح أخليه بالشعبية مالت الجدر، وراح أضيف الطماطة وخاشوقة معجون. أسوي شلون هيجي الصالصة، وبعدين أكمل فوق الباذنجان والبوتيتة. هيجي أكلة سريعة. وهاي راح أغسل التمن وأنقعه، وما شاء الله طبت لنا الكمية خير من الله، خير وبركة بيها. الماش احنا كلش نحبه، نسوي شوربة، نحشي سمبوسة بيه ويا اللحم، كلش نوعيته زينة خير من الله. وانطونا لبلبي وانطونا حمص وعدس، وبعد ذني الرئيسيات شكر وتمن ومعجون وزيت، لا خير وبركة نعمة. والله أنا بالنسبة لي أحب الكمية، أفرح من تجي بدل ما تشترين أشياء منا منا، ذني يفيدنك. والله هسه بطل الزيت تقريبا ب2.5 صار، أو وصل ل3 مرات إذا معاملين عليه، وأكو بعض الأخوات يعرفون أسعاره. هسه هاي كملت، راح أقلب التمن. التمن توني بداية تهدير يعني، هدرته بداية وراح أقلبه أكمله. وإن شاء الله هذا الفيديو عجبكم.